اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم ويتعاد عليكم يا رب بالفرح، يا رب يخش بيتكم دايما بالسعادة ويملى بيتكم دايما بالخير. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في صحة وفي احسن حال، اللهم امين. ما تشوفوش يعني ما تبصوش كده من خلال الشاشة على منظر المطبخ بتاعي. هو متبهدل شوية حبتين يعني كده، لا حبتين ايه، 3 4 كده 10، بس عشان الاكل اللي انا هعمله جبته كله من التلاجة وحطيته في المطبخ النهارده. تمام. صلي على رسول في الكومنتات ونخش في الموضوع، ومن حطش لايك يحط لايك عشان يوصلك من كل جديد، وفعلوا زر الجرس واكتبوا لي عملتوا فطار ايه النهارده. كان في بداية الفيديو معايا كيلو لبن كده طلعته من الفريزر عشان يفك، عشان هنعمل بلح باللبن النهارده. تمام. فجبت شوية مص عين وسبت فيهم كيس اللبن كده لحد ما يفك عشان ابقى اغليه. الكوز التاني او الشفشة او الذرة حسب ما بتقول عليه. معايا طبعا كنت جايبه مش عارفه ربع كيلو من العرقسوس باين، عشان الكيلو ب100، ضرب 25، جبت ربع كيلو. احط كده كام معلقه عرقسوس في الشاش ده. دي طريقتي في العرقسوس. احط كام معلقه كده وهحط عليهم ربع معلقه بيكنج باودر. بيكنج باودر ايه، كربونات استوديو. معلش يا جماعه، الالوان البيضه كلها دخلت عندي في بعضها. احط كده اهي ربع معلقه صغيره كربوناتو، وهربط الشاش ده كويس. طبعا احنا خلاص خلصنا من الحاجات دي، مش عايزينها تاني. كل حاجه هنا على المطبخ انا حطاها ليها عوزه ومحتاجاها، وهعملها ان شاء الله يعني معاكم وصفات حلوه ومميزه. دلوقتي انا حطيت العرقسوس في الشاش، بدل ما تحطيه وترجعي تصفيه ومش عارف ايه، فده بقى سهل على الطريقه خالص يعني. انا طبعا بغلي ميه على اساس ان انا احط الميه المغليه يساعد معايا في عمليه الايه، العرقسوس اكتر يعني. دلوقتي لما فك معايا هفضيه اهو وارفعه على النار عشان نعمل البلح. تمام كده اهو خلصنا. قلت ابتدي بالعصير الاول وبعد كده نخش في الوصفات التانية، عشان عندنا اصناف اكل النهارده كتيره وحلو ومميزه وهتملى سفرتك. طبعا انا غليت البراد اهو وحطيت نص الكوز بس ميه كده مغليه. المفروض ان هو يتبلي من بالليل، بس لو هتعمليه بميه عاديه فتره بس من الحنفيه عادي ساقعه كده. بس انا عشان عاملاه الصبح او الظهر باين، عامله الظهر باين، فعملته بميه سخنه عشان يعمل معايا على طول يعني. طبعا انت عرفتوا في بدايه الفيديو احنا هنعمل ايه، اكيد يعني شايفين الخضره وشايفين الطبق اللي هناك ده، فقلت بس محشي. بس احنا مش هنعمل محشي، بس احنا هنعمل حاجات تانية. انا كده هركن العرقسوس كده على جنب، خلصه بقى خالص لحد اما بقى ايه يزرد كده ويعيش حياته. هنخش على البلح. طبعا انا حطيت اللبن على النار، خليكم مركزين معايا. هفضي طبعا البلح اللي احنا كنا مفصصينه اهو وغاسلينه ومفصصينه ونشفينه، وانا نعينه يبقى جاهز كده على رمضان يعني، بدل ما لسه هقعد افصص وعندي عمايل اكل وكده، فده سهل عليا الموضوع كتير جدا جدا يعني. هبتدي كده احط على البلح حوالي 3 معالق او 5 معالق من السكر. مش هحط تاني عشان البلح عندي مسكر، فهينزل العسل بتاعه برضه وهيحلي اللبن معايا. تمام. هركنه على جنب لحد ما اللبن يغلي وبعدين نبقى نرجع له تاني. طبعا البتنجانيه دي انا جايباها نعملها بابا غنون، تملى سفرتك كده وتخليها حلوه وتفتح النفس. ده طبعا ورق خاص انا كنت سلقاه، وكنت عامله محشي وفاض مني يعني. ودي برضو كانت كرنبه، كنت عملت برضو محشي وفاض مني، فقلت خساره يعني مش هتخسر معايا، عينتها في الفريزر وادي جولها وقت عوزه. طبعا ما بنزلش اساسا خالص في رمضان بالنهار، بنزل بعد الفطار. تمام. محبش انزل في رمضان خالص. المهم، آه والله الحمد لله، جوزي اصلا كان جايب لي الخضره دي امبارح، فيلا انا ما كانش على بالي اساسا ان اعمل محشي. انا قلت ان انا هعمل ايه، رز بسمتي وكده وكباب الحله وطاجن لحمه الفرن يعني وكده وخلاص. بس قال لي ما بحبش الرز البسمتي، انت اللي بتحبيه. فانا عشان ارضي الطرفين، هو برضو بيحب المحشي
والناس كلها عاملة محشي، فقلت يلا بقى عندي الحاجة ومش مشكلة، حاجتها جاهزة معايا، العمايل بس. يعني انا كان عندي الحاجة واقفة على العمايل وبس. تمام. فانا قلت هرضي الطرفين، واولادي عمالين يقولوا يا ماما مش عايزين محشي، فقلت يلا بقى، هو عايز محشي واحنا عايزين الرز، فضربت عصفورين بحجر ورضيت جميع الاطراف. تمام. بس انا مش عملت كميات كتيرة يعني، هما كميات قليلة. نضفنا الخضرة بتاعتنا ونغسلها ونخرطها. وطبعا الحلة دي اللي جنب اللبن دي فيها البصل، خرطتها البصل وسبته يدبل بقى. طبعا اللبن خلاص هيفور اهو، عشان هنحطه على البلح ونبقى خلصنا من البلح خلاص. تمام. اه بصوا، خلي بالكوا وقفوا جنبه لحسن بصوا تتسوحوا ويفوروا ويبهدل البوتاجاز، وخسارة اساسا يعني. البصلة هناك اهي بتتشوح، وادي البتنجانية حطيت عشان اعمل سلطة بابا غنون. مش ماما غنون، لا بابا غنون، خدوا بالكم. والبتنجان يعني عامل زي الزبدة، ما اقولكوش ما خدتش 5 دقايق على البوتاجاز. طبعا انا هغزغزها كده، هديها كام سكينة كده يعني. بس هفتح كرشها دلوقتي وبطنها وكله يعني، بغزغزها عشان تستوي معايا بسرعة. ايوه بالظبط كده. يلا بقى ننتقل على البلح. انا اصلا اول حاجة طبعا كام الطماطمية دول، حبتين من الطماطم على فصين توم، هنفرمهم واقول لكم هنعمل بهم ايه دلوقتي. وادي خلصنا البابا غنون، ويلا نعمل البلح. نحط عليه اللبن وهنقلبه ونسيبه ونركنه في التلاجة. ايوه بصوا اقول لكم والله انا ما حطيتش حاجه خالص. طبعا الحمد لله يعني، اللبن اتدلع على المطبخ والدنيا زي الفل. متقلقوش، بصوا كله هيبقى تمام، كله تحت السيطره، متقلقوش من اي حاجه. بص طول ما احنا مع بعض يعني الحمد لله ثقة في الله نجاح. كله الشمعة منورة. بص اركن يا اسطى، يلا على جنب، يلا غيره عشان نشوف غيره. بصوا معانا اكل وعصاير وحلويات وتنظيف وبصوا وكل حاجة يعني. كل ما استعمل مواعين او طبق او معلقة او اي حاجة سكينة، على طول بغسلها على طول عشان ما اكومش مواعين عندي في المطبخ، على اساس برضو ان انا اعرف اشتغل براحتي، ما اشوفش المنظر المواعين نفسي تستد. تمام. بصوا كله تمام. بعد ما الدنيا راقت رجعت الكركيب التاني، مش عارفة سبحان الله مش عارفة ليه. طبعا كنت سايبة البتنجانية تبرد، هقشرها وهنعمل سلطة بابا غنون. تشوفها تقول عليها طحينة من جمالها، وممكن تاكلها حاف كمان. يعني الحقيقة انا حطيتها على الفطار وحطيتها في السحور كمان. يلا اكتبولي في الكومنتات فطرت اول يوم ايه رمضان. انا حقيقي كنت ناوية ان انا اصور لكم السحور وكده، بس حقيقي كنت قمت وانا نايمة، حضرت السحور وانا نايمة، ما كنتش فايقة خالص خالص خالص، ما قدرتش خالص، ولا اني كنت مجهزة نفسي من بالليل وكده، بس جات عند محضر السحور كنتش قادرة. طبعا معانا الخلاط بتاعنا او الكبة بتاعتك حبيبة قلبي، او المضرب السلك بتاعك او اليدوي. هنحط 3 معالق زيت، 3 معالق خل، 3 معالق طحينة. تمام. كل ده كده مع بعضه. عايز تهزيها بايدك، عايز تعملها في الخلاط، انا قلت الخلاط اسرع من ايدي يعني. وهبتدي ان انا احط التوابل، فلفل وكمون وحبة من مرق الماجي. طبعا بما ان احنا ما عشان نفرم توم معاها ولا شطة، معانا دقة من الهون هحط منها ربع معلقة او نص معلقة حسب الحدق بتاعك يعني عشان ما تطلعش حادقة. تمام. ركزوا معايا، واحدة واحدة، واحدة واحدة يا برعي. كده نسي اهو. هنحط الطحينة دي اللي انا عملتها معاكم جميلة جدا على فكرة. شوف عملت معايا كيلو او كيلو الا ربع بكوباية زيت، كوبايتين قصدي سوري معلش، سمسم على كوباية سمسم على كوباية سوداني على كوباية دقيق او نشا حسب ما تحب تحطي يعني. اه
جميلة جدا على فكرة. الطحينة برا معدية 100 جنيه برا. شوف انا بكوباية وكوباية عملت كيلو على فكرة. احط لها كده السبع بهارات نطرتين كده بصباعي الاتنين، بصباعين، عارفين الصباع دول، الصباعين دول هم دول. واحط برضو شوية زعتر، نطرة زعتر كده. طبعا احنا الملح مش عايزين هنستغنى عنه، ده ملح. يلا احنا حطينا دقة والدقة دي فيها ملح. وهن... وهنحط برضو رشة ملح ورشة فلفل ورشة كمون، سوري معلش. وهنبتدي نروق المطبخ بتاعنا للمرة التانية. بص دول خدت كده حبة ماجي حوالي ربع معلقة برضو كده. خلاص هنستغنى عنهم كل دول. وكده خلصنا احلى طبق بابا غنوج هتدوقيه في حياتك. هنا الكاميرا كانت فصلت معايا، المقطع ده مجاش. كنت عملت الصلصة وخرطت الخضرة وحطيت عليها الرز بعد ما غسلته. وقلت احط التوابل في الاخر، فلفل وكمون وملح وبابريكا وشوية شطة وقرفة والسبع بهارات وشوية زعتر وشوية ومكعب ماجي. تمام. هنقلب كل الخلطة الحلوة دي كده كلها مع بعضها ونبتدي نحشي الورق بتاعنا اللي هو الكرنب والخس. الصلصة طبعا الطماطم انا كنت خلطة في فرمة فيها فصين توم. طبعا انا عندي هنا الماء المغلية دي بحطها ليه، هقول لكم دلوقتي. احنا هنحشي في نفس الحلة اللي كان فيها الصلصة، التخديع يعني او الدمع. تمام. طبعا انتوا عرفتوا كده ليه المية المغلية دي ليه. طبعا عشان افك فيها الورق بتاعنا اللي احنا كنا مفرزينه اهو، ورق الخس وورق الكرنب. احط واطلع على طول، بصوا بنزل واطلع على طول. طبعا ورق الخس ده ما بياخدش وقت، ورق جميل جدا جدا جدا، عامل زي الزبدة كده. دلوقتي احنا ده انا بسجل لكم كده، احنا في بعد السحور كده يعني، يعتبر الشروق. احنا كده في صلاة الشروق كده اهو. بحشي في نفس الحلة اللي احنا عملنا فيها الصلصة. الصلصة كانت اتسبكت وكله تمام التمام وزي الفل، 100 فل و14. والله العظيم حرفيا من ساعة ما دخلت المطبخ الساعة مش عارفة 11 ولا كام، طلعت على الفطار. انا ما قعدتش خالص، مش عارفة ليه انا ما قعدتش. من اكل العصير لحلويات لتنظيف لترويق بصوا انا اتسحلت في اليوم ده، انا اتطحنت يا جدعان. والله حقيقي كنت رحت صلاة التراويح ما كنتش عارفة اقف اصلي من كتر ظهري، والله وجعني جدا. بس الحمد لله خلصت صلاة على خير. كده بنلف ورق الخاص زيه زي ورق العنب بالظبط. تقفلي الاول من فوق واحدة شمال واحدة يمين وتلفي. انا كده قلت اعمل معاكم اخر ورقتين، يعني انا عمال اقول ايه الورقه دي كبيره، احشيكي ما احشيكيش، احشيكي ما احشيكيش. في الاخر قلت ايه، والله لن اقطعك يا شيخ. حسيت ان هي كبيره. لا وجوزي بيكلمني يقول لي ايه بتعملي، قلت له بعمل اكل. قال لي ايه ده بتعملي بدري قوي كده ليه؟ قلت له بدري من عمرك، قدامي 3 ساعات. قال لي ما لسه بدري. قلت قدامي 3 ساعات. طب ما لسه بدري، هتعملي دلوقتي ليه؟ ما يعرفش اساسا ان انا شغاله من بدري، بس هو ما كانش يعرف ان انا عامله له محشي يعني. بصوا انا بعمل بلف وارمي يعني، مش برص انا يا جماعه، بحط المحشي كده عشوائي وكله هيستوي مع بعض. بص بحشي وانا واقفه على المطبخ والله عشان انجز وقت، عشان في حاجات تانية على البوتاجاز بخليها بالي منها، وحاجات بدل ما اقعد واقوم وكده يعني. ايه مش حاطه على البوتاجاز. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا محمد رسول الله. انا كده بجيب الورق اللي معايا متلج، بحطه في المية واطلعه الاقيه عمل معايا على طول، يفك على طول كأنك لسه سلقاه بالظبط. محشية لوز لوز. اكيد الناس كلها عاملة محشي النهاردة، ده اكيد يعني.
حتى ماما واختي يعني عاملين محشي النهارده. اكتبوا لي انتوا كمان عاملين محشي ولا لا. كده خلصت المحشي، ما رضيتش اعمل اكتر من كده عشان سايبه دول للممبار يعني. تمام. قلت الجوز هو جاي يجيب لنا ممبار، هركنها على جنب. طبعا مش هسويها دلوقتي، لسه اصلا بدري، وكمان اللحمه لسه ما اتسلقتش. انا سايبه اللحمه هناك اهي، شايفينها؟ ايوه ايوه، من نفسكم اللي انتوا شايفينها، خدوا. ايوه ايوه، ما تاخدوش في بالكم. طبعا دول شايلاه من الممبار زي ما قلت لكم. طبعا هنا كان جوزي جه وجايب مخلي البصل، عارف اني بحبه، وجايب تمر. انا قلت له برضو هات تمر عشان انا بحب التمر جدا، عصير التمر بحبه جدا جدا، والصوبيا. طبعا احط شويه ميه على شويه سكر على شويه تمر كده. طب اعرفوا يا جماعه ان التمر وصل ل100 جنيه، والله العظيم اخر مره جايبه ب60 جنيه. طبعا قال لي انت عملتي فلفل، فقلت له لا. قال لي طب وانا بحب الفلفل، قلت له انا بعمله ما محدش بياكله. قلت له خلاص روح هات لك ايه فلفلايه من التلاجة اعملها لك محشي. قال لي فلفلايه؟ قلت له اه فلفلايه. قال لي لا اعملي انا باكل بعد الفطار. وراح جاب لي 3، قورتهم وحشيتهم وحطيتهم فوق الكروم. طبعا الصلصة دي انا فارمة فيها فصين التوم. شفتوا انتوا في بداية الفيديو لما كنت جايبة طبق كده وفي طماطم وحطيت عليهم مع حبيتين توم؟ هم دول فرمتهم وانتم. طبعا البصلة دي عملتها شرايح كده حلقان، وحطيتها على النار. طبعا هنا كنت بعمل عرقسوس خلاص، كان خلاص نزل كل اللي فيه، فعصرته جامد جدا جدا جدا، وحطيت له تلج، وحطيت له معلقتين سكر، بس معلقتين من السكر يا جماعه. ما حطيتش يعني في الاصل ما حطيتش سكر، بس انا حطيت له معلقتين سكر. وهنا كان جاب الممبار برضو، وكان كيلو ممبار كده، وقلت انضفه ايه على السريع كده. طبعا الحاجه على البوتاجاز وكله. مش عارفه انا علقت على اللحمه ولا لسه، والله ما انا فاكره. ما علينا. انا هنا كنت حاطه البصله على النار اللي انا خرجتها معاكم في الطاسه، وفرمه القوطه، وكله تمام التمام. هقول لكم هنعمل ايه دلوقتي بالبصله دي. وهنا طبعا اي دهون في الممبار بنتخلص منها من بره، بعد كده نقلبه، نجرده بالسكينه كده، اما ننزل فيه كده بالسكينه. طبعا هيبقى فله شمعة فله. تمام اهو. بصوا، هنضف الكميه كلها، مش هنضف بس على قد ما انا هعمل، لا، هنضف الكميه كلها، هاخد اللي انا عايزاه او محتاجاه، وهعين الباقي. طبعا هنغسله غسله نظيفه بالخل والليمون والملح والكلام ده كله، ونسيبه منقوع شويه، وبعد كده نبتدي نشتغل فيه. ادي اهو. طبعا حاطه هنا ميه مغليه اهو علشان اللحمه، بسلق فيها اللحمه اهي. طبعا جزرايه وبصلايه وفلفلايه، بصلايه وجزرايه وطماطمايه حطيتهم مع بعض، حطيت شويه فلفل وكمون، وما حطيتش ملح خالص عشان اللحمه كل ما بتتعمل بتحدق. وحطيت نطره قرفه يا جماعه. ادي البصله هتاخد معايا اللون، وهنبتدي نحط فيها الصلصه اللي انا فرمتها. كام حبايه من الطماطم، و2 فص من الثوم. هننزل بالتوابل بتاعتنا، فلفل وكمون وملح وبابريكا ومكعب من الماجي و7 بهارات. هتتسبك معايا، وهطفي عليها النار، وهقولك هنعمل بيها ايه. هي تقريبا كده شبه ان هي خلصت تقريبا يعني، المفروض ان هي تكون خلصت. وحطيت عليها يا نهار ابيض كام حبايه قرنفل. خلي بالكم يا جماعه من القرنفل ده، لان جه تحت ضرس جوزي يقول لي في حاجه مرره في الاكل. بقول لا انا مش حاطه حاجه. يقول لي انت حاطه حبهان، عارف ان الحبهان هو اللي مريان. قلت له لا. فقال لي لا الرز ده البسماتي، كنت عامله رز البسماتي. يقول لي لا الرز ده فيه حاجه. هو انت حاطه ايه على الرز؟ فبقول له حاطه شوربه. قام قال لي لا اللون ده برضو مش شوربه. قلت له لا ده زعتر، قصدي زعفران. قال لي هو ده اللي مر. وانا بقول له اسكت اسكت، اللون ده لون زعفران، يعتبر بودرة ملهاش دعوة بالمرارة خالص. افتكرت بقى اللي انا حطيت قرنفل لاني شفته في اللحم. قلت له هو ده اللي انت بتقول عليه مرة، ويا ريتني ما حطيتك، يا ريتني ما حطيتك. جه بص، استهدف جوزي.
يعني ما جاش ولا في بق ولا في بق الاولاد، وجه في بقه هو، سبحان الله مش عارف، مستقصدنا كده. طبعا ادي شويه الرز اللي انا قلت لكم عليهم اللي انا عيناهم. هحشي الممبار لحد ما الرز معايا يخلص، وبعد كده هستخلص من التاني، هقضي عليه. متمنيش الممبار جامد قوي، طريقته سهله جدا، ما بياخدش وقت خالص في الحشو لو هو واسع وحلو كده. بص طبعا هقطعه في الاخر. بص حاول ان انت يكون ايه مهوي كده وفي فراغات ومبطط. لو نفختنا اول في بدايه جوازي ده عملت الممبار، والله العظيم يعني بصوا فرق مني كتير قوي في الحله، لاني كنت كبساه الصراحه، وكنت ماليه الحله كتير، فكنت لسه بقى صغننه مش فاهمه اي حاجه. 16 سنه متجوزه يعني، متجوزه عن 16، كنتش فاهمه اي حاجه في اي حاجه خالص، كنت بعك كتير قوي وانا صغيره. طب احنا هنعمل الممبار بتاعنا كور، عارفين الكور انتوا الصغننه دي؟ احنا هنعملها بالظبط ده. ايوه هو ده. جبت كده خيط ابيض وقطعته حتت حتت كده على اساس ان انا اربط على طول، وهدني اعمل الممبار دائرات. هتشوفوها في الاخر هيبقى شكلها تحفه تحفه تحفه. وتاخدي الواحده كده على طول تحطها في بقك، يا سلام عن الممباره الطويله كده، هتلاقيها ايه سخنه شويه معاكي. اهو كده يعتبر قفلنا الممبار اهو. مش هربطه كله، انا هربط بس حبلين، هما حبلين اتنين بس، والباقي بقى هقصه لو طويل واسيبه. ده ما تشوفيش شكله دلوقتي، انت شوفي شكله بس في الاخر. هيعجبك جدا شكله قوي. عايزه اكلها بالشوكه بالخله. طبعا انا كنت حاطه ميه على النار بتغلي لسليق الممبار، حطيت فيها جزرايه وبصلايه وفلفلايه، لا جزر وبصل، جزر وبصل وفلفل وطماطم. طبعا التوابل بتاعتنا فلفل وكمون وملح مش كتير طبعا. الخلطة بتاعتنا مظبوطة، وحطيت قرنفل وحبهان وكبابة صيني، وهسيبهم بقى مع نفسهم يعيشوا بقى. هنا كنت برضه حطيت اللحمة، كل ما الشوربة بتاعتها تنقص هغليلها براد مية وهفضي برضه كده، بشوف اللحمة استوت ولا لأ. بتمط كده، هي استوت بس بتمط، انا عايزاها دايبة يعني، عايزاها تستوي اكتر كده. انا كنت بغليت مية اهو، انا مش فاكرة حطيت المية ولا لأ. شفت الصلصة بقى اللي احنا عملناها مع بعض، التسبيكة او الدمعة او التخديعة، هي للطاجن بتاعنا الحلو ده. جبت قطعتين كده من اللحمة او 3، هنقطعهم كده مكعبات على قد المعلقة اهو. وهقول لكم هنعمل التخديعة دي، هنحطها على اللحمة دي ونقلبها مع بعض وندخلها في الفرن. طبعا هي سخنة جدا مولعة جدا، بس طبعا مستعجلة الوقت ازح، مع اني بادئة من بدري يعني، بس انتوا عارفين بقى محشي بقى وحلويات وعصاير ورز، فالدنيا كانت بايظة معايا حرفيا. انا والله حطيت الاكل من هنا يعني، انا برص في الاكل والمغرب بيأذن. طبعا كده حطيت الدمعة او الصلصة بتاعتنا اللي احنا خدناها مع بعض في الطاجن، وغطيتها بالفويل. ويا ريتني كنت شلت القرنفل ساعتها، بس انا حقيقي نسيته خالص. شايفين بقى الحلو بتاعنا الممبار عامل ازاي. اصبروا اصبروا مش هتشوفوه دلوقتي إلا لما يتحمر. هنا كنت بشوف اللحمة بقى عايزة لو استوت اطفي عليها خلاص. وادي المحشي برضو حطيت عليه الشوربة وعلقت عليه. ادي التلات فلفلات اللي جوزي جابهم. تعالى بقى يلا نخش على الحلويات. كان معانا هنا سمنة بلدي، حطيت كام معلقة في الكسرولة وسبتهم على النار يفكوا، ومعايا طبق فيه شوية مية. وهقولك هنعمل بقى ايه دلوقتي. معانا طبعا الصينية اللي هنلف فيها الكنافة رويل. دي كنافة طازة كنت جايباها قبل رمضان كده بكام يوم، وقلت نعملها اول يوم رمضان كده مع بعض، حاجة حلوة كده تحلية بعد الفطار. طبعا ببل ايدي شوية مية وبلف الكنافة رويل عشان تلزق معايا. لو لزقتها كده وهي طرية من غير ما تحط عليها مية هتفك معاكي. طبعا كانت السمنة ساحت، حطيت شوية سمنة في ارضية الصينية ونبتدي نرص الكنافة.
بص برفها رويل وبضغط، رويل وبضغط. لازم تكون الكنافة مشعرة معاكي طويلة كده، لما لو مفتفتة مش هتعرفي تعمليها نهائي. هنعمل الصينية دي كلها، واللي هيفيض هنعينه في الفريزر كده اهو. لفيها حسب ما انت عايز تلفيها. طبعا هنسقيها بالسمنة، دي كانت سمنة بلدي، جوزي كان جايب نص كيلو. طبعا السمنة ما كفتش معايا، فانا حطيت سمنة تاني يعني، ودخلتها الفرن. هنا كده كانت خلاص الوقت ازح، بنلعب في عداد عمرنا يعني. حطيت طاسة على النار فيها شوية زيت غزير ويسخن جامد جدا، وننزل بكمية الممبار كلها. هي يا دوبك خدت الطاسة اصلا. والكسرولة ديت حطيت فيها شوية شوربة عشان نعمل الملوخية. بصوا معايا نص كيلو من الملوخية الناشفة. الكيلو ب100 جنيه، فانا جبت نص كيلو يعني، ناعمة وجميلة جدا، وما فيهاش عيدان ولا بتقرش، ومسكرة ما فيهاش اي حاجة خالص. طبعا ديت يا جماعة ناس قرايبنا يعني بيجيبوها وكده. مهم. حطينا كده الملوخية ونقلبها بالمضرب بتاعنا عشان ما يحصلش فيها تكتلات او كلكعة. حسيت ان هي خفيفة معاكي زودي شوية كمان، بس خدي بالك الملوخية الناشفة دي بتتقل من اقل حاجة غير الخضرة. الخضرة يعني ممكن تجيبي كيلو تحطهم على شوية شوربة دول ما يبانوش اصلا. طبعا خلصنا الملوخية والممبار خلاص، هقلبه على الجنب التاني. المحشي تقريبا انا مش عارفة وطيت عليه او طفيت عليه يعني، مش عارفة، او وطيت او سويت يعني. كنافة كده خدت معايا اللون الحلو ده. انا لحقتها في الوقت المناسب، حرفيا انا كنت هنساها اصلا يعني. بس هنا الحمد لله حصل خير، ولحقت الكنافة بتاعتنا. وكمان خلصناها، وحطيت لها شوية سوداني كده من على الوش. والطاجن بتاعنا بعد ما خد لون كده من الفرن طلعته وغطيته بالفويل عشان يبقى سخن. كنا عملنا التوم يعني للملوخية وخلصناها. وحطينا الاكل خلاص، كنا خلاص الاذان المغرب هيأذن. تمام. فقلت البنت كده تجيب لي العصير من التلاجة، ورصيتها زي ما انتم شايفين البلح والتمر، وحطيتهم وشربوا العصير، وعمال يقول لي يلا تعالي، وانا عمال اقول له ماشي جايه. هنا كنت بحط الطبق التقديم بتاعنا ده. رز البسمتي كان خلص، حطيت عليه حبه لون زعفران كده، وقال خدته تقليبه حلوه. ونزلت عليهم لحمه الطاجن بتاعتنا اللي احنا حطيناها في الفرن. فضينا المحشي، وادي الممبار بتاعنا، وحطينا مخلل البصل اهو، وسلطة البابا غنون، والزيتون الجميل التحفة ده. وادي طبق الحلو بتاعنا، وادي العصير كانوا فطروا عليها وهنفطر. اتفضلوا معانا بقى. كان خلاص يعني انا حطيت الطبق ده بعد ما المغرب اذن اصلا.